اليوم راح نوري لك ثلاثة مجالات اللي لازم يكونوا عندك في 2025. لازم، شوف، لازم لك تتعلمهم هادو ثلاثة مجالات parce que راح يديروا لك شهرية لاباس بها، خاصة اذا كنت نتايا تحب تخدم بال PC وتليفون بزاف. اول حاجة واللي هو مجال ال marketing، واللي هو التسويق. لازم لك تتعلم تولي ال marketing تكون professionnel فيه، فاهم؟ كي يجي لك شي واحد يقول لك راني حاب نجيب مبيعات، راني حاب نجيب، شوف، دير حسابك باللي اقل شهرية اللي تقدر ديرها هي 4 ملايين، 5 ملايين من هذا المجال، اذا كنت انسان مبتدئ وعندك غير شوية les clients. الحاجة ال deuxième واللي هي التجارة الالكترونيه، راهي فيها بزاف تاع دراهم التجارة الالكترونيه، ولكن اغلب تاع الناس تبدا تقول لك لازم لك يكون عندك منتج رابح، وانا راح نقول لك باللي هذه الفكرة خاطئه. المنتج الرابح ماشي لازم يكون عندك، اي produit تقدر تجيبه تبيعه، بصح اول شيء لازم تكون عندك الفكرة تاع التسويق، فهمني؟ تسمى لازم لك يكونوا عندك في زوج. من بعد كي يكون عندك في زوج هذو، لازم لك تتعلم مجال العملات الرقميه. علاش؟ باش تنفيستي دراهمك، راك فاهمني؟ دوك راني حاب نمدد لك ثلاثة طرق باش انت تكبر راس مالك، وهذو المجالات راح يكونوا عندك automatiquement راح دير بزاف تاع دراهم وتكون عندك تجارة لاباس بها. تعلمني ال marketing وتعلمني ال commerce وتعلمني المجال العملات الرقميه، parce que راح تنفيستي دراهمك. mais راح نقول لكم مجال العملات الرقمية راهو من اخطر المجالات اللي قادر تبدا فيهم، اللي قادر تربح بزاف دراهم وقادر تخسر دراهم، تخسر بزاف دراهم. واش راني نهضر لك على المجال العملات الرقمية حلال فقط، تداول فوري. ال future القمار هذا غير خلينا منه، نهضر لك حاجة حلال. ربي يوفقكم. تحتاجوا اي حاجة خلوا لي في ال commentaire تحت ولا بعثوا لي message في ال privé، نريبوندي عليكم كامل. تلاقى فيديو جديده، سلام.